شوفوا بسم الله الرحمن الرحيم الطريقة هذه كيفاش محلاها، كيفاش نريقلوا الكرسي نتاع l'ouvrette ويبدا مكسر. نجموا نعملوا له plaque، نشدوها بال rivet، نعملوا له ضربه molle باش كي ترجع يشدها اللسان نتاع الكوبه، نتاع ال cadenas نتاع الكوبه، القفل هذاك نتاع الكرسي. نجموا الطريقة هذه باهيه ياسر وفكره معناتها ذكية. والسلام.